أزول ثومات كريم، أزول خكوم، ثومات بوثارساست بوستاتي، مثلا خيك إذا نخزر مرة. ولا بان بزاف. المهم نهار نبدل شوية توري كي تغاث النومم تغنم خصور كيو مطاس خت مزيغ خت لانغوستيك. نساور شوية خشن نغنيت سيتي مختيري مرة كي نوم مليح تيري. المهم توحش كي نوم إذا طاز كيما ساتكيغ زري خاطر نتوما تو تسقسن خفيف بنادم تو غيشغل شويه توينات توفخ مرة زي فيسبوك. ازول ثومات صبحي قداش ناس. المهم يقميني توقع نقص سنة مرة يناث ناس هذا شعشق شوية توريك تومات تما دور خصكم شعشق شوية تور. من زي بنادم غاسبو من غيقد نغنيت ناس نسيو شوية تيك التومات بعدا نمعاود شوية نمزع شوية قوية ويا. المهم ملي غاسسا السورخ خميغ في السوار نعيبط له مرة قسنا السورخ كورونا ثمشو نتا كورونا فيروس نيغ كوفيد 19 كوفيد 19 يكسوسن الدونشت يكسوسن مضال يكسهرشن يتصن مودان يقنغينا التصن مودان أقطع التنق ميمي غاسور خمنايا من زين يوتسان غدا الطاس مشيت نسور غطاس خت مزيغت مزيغ توجهون نسور خسوها نسور الزايس غاس السور خيث مات السور خسوور النخ من زي شمارات كنديني عاش كندين شي مودان عاد سنت مزيغ توها خصها كيس نسور خسير سنخ نشو المهم هي واحد السن خشا يطاس واحد السن خشا نشوني بنادم يسترسق ديك وليت السادسة خصها كوم او ميني ما مشي تواريخ مشي خزاق ميني توقع عندي ناس ذميني خسانيق على حسب مين قانيني السن دي منايا. ما مشيت السنم كورونايا تما ديج بودا مرن خزاغاس ميزيوات نسين وزمات نتورستي الطاوين تورنت لي بيولوجيست تورنيني جان دي سبيسياليست لا بيولوجي نيثنيك السنن ما مشيت تبان ما مشي غاس خزان ما مشيت تورن ما مشيت مغا ما مشيت تق مشيت زمات نوصف أما شنو من خزاك الشوط دي تزورا وكشور باش لقينا تزورا ني تحت مغا خصص الوقت باش تزورا ين كورونا فيروس زعما خاص نسيور ديجن تزورا نغني باش تزر دي بنادم تزر دغيا زعما يمكن دي يومين 3 ايام 4 ايام تنغ بنادم دونك كاينه تزوريا كل حد ماشي غاسي خزا هذيني عاده قاتن كينا في مشي سقان ديال التيوري دو كومبلو ني خدي نظريه المؤامره قاسا قانتي دو ذايا ني خديني ني ختين قاكين باش تقضى خينات باش تكنزاس كاع راني خذ تسقانتي دينا لي لابوراتوار ني المختبرات باش زيس السن باش تسقان الدواء غازي صعب عندنا عاشينينات. المهم ما مشي تواريخ وتجي هاد ماني نيت النهار هذه شاد مسراين نغنيت تبنتيد في مسراين نغنيت الفيروسات يكوان زي السن مزي الفيروسات دينا تصل الفيروسات يكجن تصل الفيروسات سيرتا قنقنا دير مار قندي الحيوان الطاس ميمي قاخ قوات جبو دينا في تسمي خصنا نفاز قنات نقاس نعنتيد قاسا قانتيد قاكينتيد مزي ديني في مسراين وقع عند ذي الزمن شبه عند ذي منايا يريفي نيك مغان شويت نيخو خايديني مزيانا نزمع تسقسان الوالدين نسان ومدوش خيج نتسميجو مزيان يخرج ليكزومبل الحالة نيناث نمي قادر مشو الجفاث كل حد مشي تيتسمى كسكواس 70 قاناش نش بعد تعاود يما ثقاري يسدي نتيجة الزمان كسكواس 70 و 76 و 75 زي جويني قرايين مروا يموت حد يتسمى زيكور واشون يموت الجنت ناين خاصين رمشو الجفات تشابه الطاس دي دقيت وقع النهار ليس تكثيم السيت تقينا بنادم تقسيح خاص ديال النفس فيني قاناش تقينا سنطاوين سنطاو شعورني خشواف تتفجا بنادم سجير ثيتي تما يتغيميتك يتعجا المهم يتغندا في الكيضاس ذين تا ذين يناث ذين نمي قانا غريب اسبانيول ذين يناث طاعون كاين غير ملاين مودان تلقى مسراين وقعند لي فيروس زير بدا تبانند كورت ولا تفدي بان دي الجن الفيروس هذا ماشي سنتمسا
الفيروس ثم مشي سنتمسا تفضل تصق عن زكين زيرمر غاب بنادم قاناش نامي دي مسرقه بنادم لي سيدونتير ذلي نوماد يني يزدغن ذي ثمواث ذي نيك جنطاس ذي ميساور نبدا قاخذو هو ونجقا غاس نسجن من تواحد حري يقارش خميت مسرقان ثاني وذاني جن ديجا نومي كيناثي نومي كركسيبثي نومي كرماري نومي كيناث يجن لا نيخي جن تيري نومي موش نومي قزين نومي كيناث تفزي بنادم غاب بنادم سعدون الفيروسات سجل شناهي ويا ذيني نمشي ديال نجومات نخار سبب ان نجومات نخار نعرف سبب الناس ديريغلومون كليماتيك يمكن من زينه تما ماشي تبدرينات مش تصن دغوا بيت كاديس نتمسي غطاسن الطاس مهم الطاس موشان ذور الصحراء الطاس ذور شن تما شن رمال شن حيوان يتسمى سوفاج نيغ حيوانات مفترسه نيغ ذور ممش الشيت نتزر خاص نتمسي ناخذ الجفاف ناخذ الرزاق ناخذ التزاوى ناخذ يناث كواز موش نسن صافي رمال نيت مسرقاني كيجن رمال نغنيت رمال ني غاس العراقي بنادم نيغ قانت المهم روح منيا ماريت غير مدينه عاد كناخذ نومي قانا تيوري نخشم مارات الطاس دي زوبينيون الار ونجيبو غنخبوش نحاجث تسمى تباني شن خميني توقع باش المهم دينا الطاس نتمسراين تغيميش نحاجت ميني تجن تسمى ميني تجن الصح تي نهارا كنخزات يجن دهراش اتفداينه اتفد مارينا اتفد ماري غودان ويخزارن ما غاستين عاشين ما ود بوبري ما ذا شمرار ماذا بعرشان ماذا مسرم ماذا ذاي ماذا مسيحي متين تفض بنادم زيد الطاف سكورشي دونك كنخزاتي يناث الزاتي في التثا ممشي السنم ممشي ديباني خصنا نزار شويه ترادينات هذا ممشي ديباني يناث الفيروس باش نفهم شنو الحوايج المهم ميني توسنن اريضا كنشقيبان دكينا دي الشينوا وكيش مشى ندين تقانا سينا ثوان تندين تاين المهم ثجا يمكن نشت فرنسا نيخكتا تندين واحد سيدي سمو ذا نيخكتا يبان ذيني زكيش السوق المهم وايتي الشيثيوا ويسر الساقيثيوا نامين دي بان توريث مزوار وتتصل مودان جات شكان دايس قانس لا قد خارق وهذه ناف نامي دي كان غضبي بمزوارو اسني السور خمانيه كانت كيس مره قاش ضد دينات مشى سقاني الدوله قواعدين والو ينات قام قال يفوت مسكين وني اضبي بنيس يخفنس يموت الزيز زي السنيت نقراس التصن مودان جات سمانت ينات باش نو مثلا نهار ترومبي قراس ينات رهرش شينوي نيخ الفيروس شينوي المهم خمس زوارو قراس لا قد والو قد ديس رحمو غادي راح وني هذه فرنسا جات سمانا سينا ذيني نسيت سمانا يتسمى سين غريبات تسمى الفيروس توا هذه شي حاجه مزيان هو زي عذو منايني زيدي فغزي الشينوا يزدغاو طاليان طفا شويه من جيت وقع عندك كينا دي فرنسا قالش لا قا ايطاليان نقا قواس سن السيان قاين السيستم سنين سبيطارات دينات وجيش هذو الني قايم ميزيزني كاع دغيا لا كنشن كنطف كنحظى كنخكور شي ينات كيف زيدي ولغا اسبانيا كيف اسبانيا قيم الجين شويه لا قيسهر تنمين ارمي ذوري قيمينا ثارين كورنا يجمع المهم بلوز مو غير في النهار طاليان دي اسبانيا ذا ماني نغنيت ذيني نغنيت عاود شي قان خم زوارو بدا نشني استراتيجي قارش لا قادياس ومن بعد ذي راح ذوني تمو غرينزي كيش نوقتي قارش خمي غيتفر بعض من خمي غيتفي وذن مارينات نو ميتسمى ناس اثنين ليمونيتي دو جروب نيخ المناعه تسمى المناعه الجماعه نيخ المناعه خميتيرينات غنخرج الشعب خمي دغيا سيجن الفيروس صافي هذه السهر شويتي وذان زي سنتين نيزيس غيكنفان كسبني جن المناعه ني تجام مرا غنخمم قانت من يبدا قاف المهم نسبيه تسمى من قاف مره غولاتيف قارش يمكن خمي غاوض 50 60 دي 100 وذن نيزيس هرشن اتا فينا الفيروس نخمم راس دغيا وسيت يوض يتمتان يحماي النغنيت ماني واخا نسي النهار المهم كنخزات يجن حاجات وتنسين من تاعنا ذي جن عجب ولا ديني خاص يساور ان ديني تقن لا سيونس راه ديني تقنينات مره ماني نسبي غولاتيف ماشي ني غنمشي ني خرجنا ديني غير جنتي ذات سي كو ذي جن عذو يتسمى العذو نصحت بنادم ما مشينا خرجنا
وتجيبون يتسمى الشاثي بوبريت نوهان يخذ غادجة 8 ثوهان يخذ بعرشانان يخذ شمراران يخذ دايان يخذ مسرمن يخدي يجمع كلشي. دونك بمقا هورا ما مشينا لهذا شيء تعاودني في زي الشينوا المهم يزدغ اوروبا يلحقوا امريكان نهار تفيذ يقعد غاث ماثنخ يود قدينين زعما من يخيب كثير زوران راه شوا مش خاص تعاودن قناش ازما غادي يسغايج بنادم قناش ازما غادي يسغايج بنادم كنظن مزيان خاص تما ذوني تا قث مليح يطف يمكن واخا سيتبين والو هو يتبين لا يهرش قاع نيخ زعما سيك شويه نار رواح نخدم ارواح نخدمون على حساب كل حد مشي سيتسمى صافي سيك شويه نتمسي شويه المهم سيق شويه يمكن شويه وجدجيف يمكن هنا صافي غادي يعذو نسني وذان ديري فين دادي فرنسا السنخ يجو من دوك نختصم ذ مره غيهرش صافي كاي يقيم ذي هدات ينفق مليح هذا المشكل ذيني غيوذان خميس نغيك قيجمع اذن الله يرحمه. المشكل اللي غنخكينا ذي تسمى ذي الحالات ذيني شنغوذان اثني رقف ويمكن وات السني خفن سنقاع الا رقفيت خذ ينا يتجان ذو يتجان الخطر مقران خنشين خيوذان مره يمكن دياس بنادم نيك تجي في نسقا ويهري الشان يخير شي كنفا المهم ني خويا هري الشا سيرتو دياس يمكن اخا كيسجل يمكن غادي يقارب يمكن كيشي السيور يمكن هنا تشديد السعدو دونك يوذاني كينا رهرشوا وتجبو يتسمى يورا ذي ثيناث ذي ثنيات الموذان الا قانش هرشا خا بوج مزاي ما يمي يتسمى انت فينا الاغلبيه كاينه الدول اللي جا النهار قانش خصك كل الجن هذه قيم ذي تداه الناس دونك ميمي قان كلش خص هذه قيم ذي هداه الناس ميزي باش واحد تمسرقيني وذانا يني ميخفو غادي تبين رهرشا اذ اي حد النغنيط دونك انت في الطاس ايناث ذا الطاس المهم الطاس نحالتي مهرش الطاس يني النمغان يوسورا يني غادجان رهرشاثا المهم يني غادجان رهرشاث وني غادجان السن اختي غاس مشكل دي ثاروث ني خا المهم ني خيهرش ني غاس سكوا ني غاس المهم التصم رهرشاث ني غاس طونسيون المهم التصم رهرشاث ينا يتسمى يقعد يصندغيا الوغ الحل الوحيد هذا سفن الدواء مالو هذا سفن الدواء يخسريني منايا يقعبو مليح المهم من خسدو من يخس منايا ني غوم رهرشا مالو واحد نسبد مالو هذا سفن مشيت مني ذا ثومت مالو هذا سفن الدواء قا هادي راح غايوذر مار ذي تسمى ذي العجب يرسق يقع يتزر ذيني ني شقان دين شن دراسات شن نيزيتود توقنت يقارش الفيروس ني وني ازما غادي يقيم خشن لي ماتير خشن مواد ني خشن الحوايج بودا خاص نتي قيمه 3 ايام بودا ذيني ني شقان 4 ايام خميد غادي سيدا مشنا ولا لامينيوم دا سي بلاستيك يمكن شويه تقلخ وقاطهم من دي تاوي منايا مرن شهر شخص هراش ني يمكن واخا ودا على الاخبار كيف خي جوفوز مثلا نطواف تيري موسوق كفوسينو ني يمكن نقف خي كوفا نقف خفوسينو حادي ثواه ني قد تجي خديني غادي نقيم 3 ايام من خكتا وني دغياسنا دي حدا ثواه ني غادي يسي هادي الشمس ني غادي قارب وقموم ني غادي نزع ني غادي طوين قير سقديس دونك هاي تسمى الخطر من يجي نشينا مشيت السنم اني بنادم ديال الطوبيس توريد التسدو السنخ التست زي التست زي بمطيه بني خزيت مسامن التست غنضات ني دي الطاكسي ني خدي الكار خذ وينات تحادي كلشي هادي اسمنا المقوازمات كديش كتكتنين ترهن ساعات دي الطاكسي ني خدي الطومو ديال الكار خذ وينات وتعتصد ني خفنا الماي السيوي ني خواز تفوني كوفان زكينا زك قموم هادي رقفشان حاجت دونك وني دغيسنا وانا شماره هادي جمع رهرشني ذيني وذان تاع حنا غا السوق تاع حنا بنادم يتراح بنادم هادي يسوق يكسيثين عاشين دونك مرا بنادم فوس الناس يومس ني خيوسو ني غير قفي كوفانس يحدثين عاشين ني اثنتي وشي شان الجن الى هني قير السقدايس
نيخ مرة تراح غا السوق شاف بنادم يتيخضع سنخ الخوضات نيخ تغا دي شنت حانتا موش ديك السيدينات مرة تيريش كثرشاد واخا ديت بيني لا تهرشاد واش هاد حاجه حوايجني وني دغيسنا واناش مره تيسي المهم مره دقنت مسرين نطس من حوايج ارسق دايسنت مرة تكسيد ميكا هتكسيد ميكا السن خد تكسيد اساس تقد مثلا تخدم ديت حانوت تيري والسن خت هرشاد ني كتشني الجن ديال قف ميكاني اتي حدا ما ستوش دي شني الجن هذا يسترسق دونك ميمي انت في مره يوذان لي سبيسياليست نخ المتخصصين نخينات تسمات انسيستان تحت الطاس قانا شي تسمى خصا بنادم هادي السيري دي فاس السنت بدا غتسيري دي بنادم شحال ما يساعد فاس الناس مليح هاد السيري بنادم هادي السيري دي فاس السنت وتجي تقاسي هاد النينات تسمى تواريده السكيري ما انا موه هاد السيري ذل قانا شي خصا مينيموم هاد السيري 40 سكوند الصابون نيخ يني زمان هاد الصغن يجي من لو جيل يدغوا الكوليك نيخ العرقون الكول رقم الدواء بنادم كورا ما غادي تقي في السن الناس ازاس يصفض غادي تقي في السن سيت من زينه ثويت من زادي فارماسيا بنادم خمي غيتوسو بوخي يتماس قانا شي خصو توسو فوس توسو السن هقاشي يودن وجد تسوس الضفر قدوه نيخ بنادم يسن يخف الناس الا خميك السوار قنتقي كفان مره فهمت بنادم خمي غيسوار خصها دي تاكواش بنادم مينيموم على الاقل رميترو اسكماس منايا ديال كوسنا بنادم سرا النفوس نيخ سرا منينا ثموذا منيخ اسيبا عاد وتجي شاهيه ويا العكس دير وقتها تسمى انه تسجيما قطع يعز تسمى يسعيز زي النغنيط ميزيما واش هذو مني خايف ثما النعيه الزوريه الفيروس هو عاد واحد السن من يعني مره من غنج تسع جاويه ويا حسن مره من غنقج خمس رقيثن مليح اي ثما قاغون تقسنخ الذين يوذن بنادم وازما يتفخفن زين بنادم يتكيف زين بنادم يتقشى النغنيط وغير خاصه دي فوق ني خدي حد يسوق نيخ بنادم هذه حظيف يخفنس من غير كيكوا مثلا والسنخ يراح غاش مشانينات يخصها واحد حيدي نقمومت واحد حيدي غنزانس واحد حيدي ذي الطاوينس يخصها واحد حيدي حد النغنيط ميزي السن يمكن تحادي شي حاجات ميزي بنادم قاشم مارث السن خصها وارخ واتيش قاغاس لق خصها واحد حيدي خاطر تغاش مزخ نيخ تكخينات تا الفيروس ني قوا واحد جبون توارثني نتحدثني خينات يمكن ديش نقرو نقبر ديري مريت وقع منير يسور نخاص الجنون يقصن حاجه فهمم دونك قاغون بنادم وني تفغن هذه السيريد هذه عاك غاث الداث قبل غيقيض نسدي الداث هذه كستي سيرينز انت جدي بارا نيخ مرة غاتش نتقوات عند ذي سيج نيخ مرة غاتش ميكان ذي ستيك عرض النص كيف بنادم هذه مهم هذه تاوي حدا على الناس ارتاف يني شقاغسن مزي فغدي جموينات تسمى يجن نخبايد نض عاد زي الاكاديمي نص حدا زي الاكاديمي ثمينات نص حدا يقارش مره يوذاني خصها تقنينا ثشمانت يثما ترجم تجبو ثشمانت قاثي خصلا بودا تيري ثنينات ثنين ضبيبان تنيتين ما حسن عاون وغنخبو ثني قو خذا قيت واقع خاصنتو من غضا مقرا بنادم زعما تيصنع غاستي سيني تقنا ديال الداث اتي كسوفوس نز اتي قاد يوينا تمشي سقانا ديال زون السن شوقات تيري تقدا شويه تفمليح رغم مي خفي تيراينات ميمي في شمام يجان سبيطار المليح ثني المليح هنا في ضبيب مزي قاث كينات قاث قد دي سبيطار ذي جم مشاني بالله يتيريني مهرش الزات نسان امشاني بالله عشان ما راه قانا شو راه يمكن هذا الفيروس ني يتغير شويه تدير عوين باش بنادم خميتي ريدي برا ثاشمانت ني ديجا حطيت الزيتو جا نزاتش مرا كيوذن عايز زنخاك ثقيت تاشمانت ني نسور قماره نسور نتاع شمارات نتاع ديك وفان وانتيشي دونك ما كثير تشمانت ني تغيمي تخمر ثمانين ني شك مراوني الزات شي قيت كيف يتجاش منيا واستيشان ينا في يتمش ثاشمانت ني
يخص بنادم مرا بدا غتيتق السن خاطي تصبان تيتق ماني حمان تيتق لي خيا وني غاتجا بلانشا ني خينات بلانشا خاص تيسكا باش غادي نقي من دايس. المهم فينا قد تمسرايين شمارة تبان نتا غدا والو ميزيتو على بنادم خمي يهرش شمارة دقا ماني نضحش خاص خمي تسريد بنادم يقارشينات قامرة تهرشادينات قيم ليها الدعنج قنهار هذا هو الحل اللي غانغ موني غاتجا شي حد يعز خاص غاتشان باباس ني خاص شانوماس ني خاص شان عزيز سي نومغا اوجد خاص وغاسكات واحد جاني مزيان سيرتو قانا شي حنجاني مزيانا ميزيدني هني ميخف وادي تبين قاع الطاس إزما يمكن هادي يهرش واحد يكسي هادي راح استيوشينات استيوش السن هادي قارب غاش سني غدا عزيزي سني غدا عمي سني غدينات هذا استيوش دونك يني النومغان يني السنم الا هرشن شوات يني السنم الا والسنخ ديسن السكر غاسن المهم باش ما يقرهراش دير وقتها مرات خص مثلا تحمام الجمث ترانكيل السنخ الا تسمى كيش الحاله نورمال نقارز بنادم وايد تجيمان بنادم وايد تقارب نغاوماس وينات تسمى من قله الادب باش هذه الوقت يتما الادب مقران ذمرا بنادم يتسمى يفخ سمانيه خصها مزيان ما مشيت السنام نشمين دا يجينا ديك فيديو نهارا وميزريخ العدد نودان يدي بان دي يعرف الصباحه بنادم مشي يتسمى يشريوه يتسمى من دوم غينير ميزي من مخميخ الزعدا ميمشي كاع مانيني ميزيان يبدا سجان ثنايا ثلاثه وشين الطمرين يتزر وخصت سنميش الحاج قا نمره وثنين يتشن الدوله المغرب نمره وثنين غتجيبو ديالني نمره وثنين يتشن نمره وثنين ديالني يتسمى غير غاد الشوارتي كيناسن يناث كيناسن لو تيست كيناسن التحليل وردا ذا قاناش ذي سوا نمره وهني تيشن دا دي اسبانيا كطاليان كيناث ميزي وات تقنبوي تحليلني وات تقنبوي وذا مره وات تقنبوي وذا مره دونك نمره وهني اغتشن يلاه كسيفن دخيني ومي كين تحليل دونك نمره وثني قام غانا الطاس مالو ميني خازز كساني زين نهارني مزوارو غير نهارا قيطاس يديني هرشن قام نذم ذا مين يوقعنا ذا مدوش خيش نتسمى المثال ميمشي ستمسا غير هرشا غامي تسمى قدوق قصدا دي فرنسا يجي مشان دي لو غون تيست تسنج دي الشمال الشرق من فرنسا زكيش توارا موننين في مسيحيين كيش نتمزيدان سن مون الزجن صافي قاد تزجي في كوزجي فنسن كلشي كاع مليح صافي مون دين مسرقانينات توش نشوفو دي الدوق دينات كلشي هرشن واش تخيلات ما مش نشي المرا غنخرج نهرش شحال نودان ملي كنت مسرقه نشي شحال نودان ملي فين تسجل مرا كدي السوق شحال الحوايج نحاذر مرا نوث غير قهوه شحال كيساني نحاذر مرا عادني وداني نشوني تبدرني كاع الروثن ذيني بنادم يسجي ناس الجوان كيفي تيشيثي ونغنيت قاومي يثما بنادم هذه حديق فهمت هو ذو مين خيش نحاش نغنيت يتسمى المشكله مقرن ماري غانغ ذيني اثنين المشاكل ذيني نيج المشكله قتي تسمى قمضنا مني كمر تسمى ذي العالم مني كمر نهار ذيني غا من غير الدواء زعما هذا هو مينير اش اثنين تريحن السيمانات نسوار يمكن يناث دولي براني يناث الدواء ني نتمسي واحد نتيف ما مش مره تزرنا وانس ثي شومام يمكن السنخ ديري قزري من خبار يناث فاريض النار يقوق عندي الشينوا فرانسيس نكوموندان يناث والسنخ شحال المهم 2 مليار ودابين يناث شومام وسين دينات امريكانيين خد صنطن يتسمى ثلاثه مان من بلشيني فرانسيس نكسينا سنو يانزيسن تسمى دينا امن غير خينات امن غير الدواء امن غير الشومام امن غير لي زاباري نينات ماشي ناث نيميزي توريد خميتي من الموزمه ديال النفس تقناس نثنت باش يودني زمان دار النفس ثاني امن غير منيه اونشين منيه مار روح نتصور تسمى شويه الدول اللي تجي فوت دوي شويه غنجي شويه سبيطارات شويه نضبيبان شويه شنيا يتما وغنخشى ديال مارن وغنخشى سريخينا دوش المهم الحالي سنخ النضوى غاسنو السنخ كذا 20 ماشينات ميزيغي تقلا غي انيماسيون ميزيغي تاع الرعمه هذه بنادم خميتي روايز ما ديال النفس ميزي الفيروس نميني تقي تبلع تفذ المويز ما ديال النفس استهدف نسيج نتيو تقناس تقمون
صافي تغيمايت المهم تشناسين الاكسجين تيتعرن النفس يتنكاي المهم يني 4 جمار. المهم من دوم مني غيثما الهرشان يبدا تزكيج مشى نضم مزيان ذي العالم يكمل خم زوارو ضحش قيم ضحش نخاز ديني نشي قان سيت اون غريبات تا فيروس توها مشنو ميتنالين في الوزير الصحه هذا قارش عماصه ديال غا فرنسا امريكاني قارش قينات وندير هرشينات وها قام غادي يرحمو غادي يوا نهار يفوت انت في ديال العالم من يكمل قيمي لا بوليزاريو غاسني تجي يمكن. المهم قاد ديال العالم يكمل يقوا بلع فرونتيراني خوات تبلع يعني غينات المهم قيوذب ورث الدول نعينث مشى سقان مني تقمني من تقدولا المغرب نهارا حاول نتقندر هذه فرنسا نعم داس نديبانو مزوارو راح نقيم تزرنا واناس عاد خزا هذاك غاسنا 16 حوايج الزياده خزا ومثي وشا ويزيتي سي ما يزديك كاثين غمقارو مني ما عرف ناس في فاس طريان كيف اسبانيا كيف اسبانيا قتوره متقثوذ ستوره من دي سي توقع بلا ما تسمى كل نهار تسري قير في الموذان قد 900 قد 800 قد 600 ندوم غيني قصح شويه اي ثما من خص غداو مني خماره الفيروس قد غنقضي هدع قالوا ميت غير الا قاقاش اللي تسمى دي شن تقيش تذكر شنو مدير عليهم سماني خينا شي غير الا صافي حظا في خفنهم يوذن كوان الحوايج كوانت وينات بنادم غادي يحط 12 نص خمي غيتحدى 12 هذه السيري دي فاسنس هذا معاوض بنادم غادي يقيم ديه الدهنس الا وني مخفي الجوسو غير غادي غادي حضيق في النس غادي الساعه دي فاسنس غادي يعك واحد الساعه دي فاسنس ويتقارب غا هاد يني النوم غاني والسورانه خصها النحظه وني غادي شنبابا سي عايز خاصني خص شي نماس دير وقتها غاسي بوج سي واش التاسع مرا بنادم غاسنين بيسود غاسنين تودرين اللي نيج سنج ينغني تثنيج سوداي ذي من نقايا مو تخزم شويه تنين مهم بنادم خص يخزا شويه التجارب من يتوقع ماني نغنيت ذي الشينوا نها من ديه يقرر من دي ديسيدي من دي كين هاد باللعن خيخفن سندي تودرين باللعن نيشان يتاز لارمي يتاز دراسكا كوري جنيس روساس ماشان نسخا هو كتاسند كسين تقعد فود ديجن الوقت اقل نهار قيثن مليح قضا نخس ماشا غي طاليانا وسندراني ثنيس دقني ناس يوقع واهن بالله ماشا قاديني خصاوني هادي حد يوي ماشا الحوايج جاني تسمى مهمين توذاف تنامين الجن لي ترونسبور يناث توري در كيران ترانات يناث كوان يفود نهارا زيدو سين شنغ ضويب ندي شينويين غاوطريين قاناس نكنيو ما مشيت خصم الفيروسان الهرشاوا غادي يبد كنيو تجيم الكيران كوان تجيم ترينات كوان تجيم يوذا نتفقن عدد الزرن دي بارا دونك مين خساليني خسمانيا قاعدين ايطاليان ناي فرنسيس ناي اسبانيا غاسن الطاس مذبيبون غاسن يوذاني تسمى ذكيه الطاس غاسن يناث مشاو خايا مني وعوض نشا دونك الحل يثما هو بنادم هادي بالله خيخ في الناس شحال من بلع نزيا خيخ في الناس يمكن نكمل دغيا نبلع دغيا ومنايا ني غوم قيقساح بنادم خصو يتقسبو الحال مش ذو منيخ قاوا يرقفبو وايتي خضع يتبنادم زيطا ضارو مي ذا مسر مذو ذا يضع عرب ذا مازيغ ذا اسبانيو يتطف زيطا منايا يشقى كورشي تتاخذ زي كومي يثما يني زمان وتتمشى كغان عادي ودان بنادم يخدم منها يكمر يتسقى تزيت نزجت دبار المغرب يعني غير يثما خص بنادم واحد يتتوشا راديين يخص واحد تتوشا يخص واحد تجيبو ذا حد مثل تجيبو ذا حد مثل بنادم مثل يتفكا ونيس سنان ديال الجانس خاص شوبو بري خاص معاونان يناث قاون تحد يجيبو يطاس تحد يجيبو يطاس دي منايا يمكن راديين تسوقان ديني الدشورات مثلا نوريو باش تسوق نطاس المودان انت خضاع الجن كورثورا غادي تسوق مشيت السنم ديني جن تدوينه قلت لي جن استاذ القناه سلعاتك قلت فكاري جن حاجه تسمى مهمه انش ربيع الابلاق المهم ذي مغناس النخ لابد خاص السوار يقارا شويه ند الطوس موسان تعيش نسكوا دوما
دونك تعيش نسكوا هذا ومان ماشي النهار غنخزم وين غنخ كلشي. دونك يخص بنادم ادي فكا كيخ في الناس، ادي فكا ديما خاص يعزن باش نفغ الزمانيه سيتي مختاري واخا كون بقي خشا تتاخ الطاس زكيت مثنخ اذا يبني غانخ اني غانخ السنن ديمانيه ادارين هاد السيورن ادسفهمن ايايث مثنخ ميني توقعان هاد السيورن غايث مسنس تمازيغت امشي ديجا نتقامو من زي منيا درهم اخا خي تسمى يمكن اخا خي قيم اخا خي يتواري منيا كينا خو اخا خي قيم خو عروه مرا بنادم ما يقي والو. هذا ما عاود خيش نتورا النغنيت من غير كمايت ما بنادم هادي قيم دي هداهنت هادي قيم دي هداهنت مرا غاس شاف فاميليانت ضم قران ينومغا ويزما دي فوق يخصها واحد فخشاه مرا ديني شي حد دي حاس يتسوق مرا غاكم دي هدات بابا ثوام دي يما ثوام دي وذا النومغان جمت نوحد سن وغاس كان بوح جاني مزيان من زيح جاني مزيان نشمرض وهذا يسندي تبين الهراج بنادم هادي السيري دي فاس الناس لو ماكسيموم ديال النهار هاد السيري دي فاس الناس المهم يخصها السيري ذات وجات حتى كتفرغ دابا انا موينه في سكوندوا يخصها زي 40 سكوند تساوند السيري دي فاس الصابون تعاود شحال ما تستعذب مليح الحمد لله من موجود بنادم وايت تجمشا السرا مني ذو سوفوس نيخص سو ذا مني خينات ذي وقتها اثيج وتجيبو ثقيلة الحياه غير يثما بنادم هذيا كواج وخارصني لا قماني يورانا قد جا سيدي ربي قاتين واه سيدي ربي جاينات باش هذه نجي تنغنيت قا بنادم منيا غي خار الدين هذه تسمى اختي خار يوذا ذيني شي صحان شنطاون نحرم شن الشواطن شاب مرات اخوني شن السم تريد لا قال حبس السوداء قاتين قا في الشاف قاتين قد تغيمن تسمى تقن تجاره كوذا اي ثما اكوش تسنيني قايني ذي صحاني نطاون نحرم كني ومن غتقام زعما مشن حوايج طي مزيانين بنادم هذا تسمى غزاش انت يسداني وذا النغنيت امشي ذو مني خماره مي في السوراخ قد كان المهم الساون خاصن يمكن الساون خاصن ديال التلفزيون زي خطاس نقايت مثناخ كاين فيديوهات كاينينات المهم تتاغوم الصح ثماره غيتما السيتيم غيتسمى تمنيه ان مزاف ذي شن الوقت نغني التصبحان تميزي مني السوق ودي يقصح يتسمي هرشي ولا مار هرشي خماطاين مزي خمي خزات دي مينيت وكاني يتما تسمى باش غام دايرين نجل الفكره خدي كيتوقعان نهار هادي نيني ولا نتم تنسر هرشا بنادم غاسول الحق غادي راح غادي السيود باش تنظر خزات مينيت وكان طليان بنادم يموت اسباباس نيخذو ماس نيخذ عمس نيخذ عزيز نيخذ تشمس نيخذ ميس ممنوع وتجي ممنوع تما ممنوع صغير ويزما هذه راح هذه السيوط اميس نيخذو ماس نيخذ باباس افي مضر يتسمى السنة ذي الكرامه نيخذينات يخصو نجي بوخ في النخ انا وضع منيه من يخص هذا ومنيخ اكني واحد سيدي ربي اخي حفظ مره تهلا ثقف نوام تهلا دي واخيكم يعزان اجي نتاع النانيت تفقدها